القصة اللي معانا النهاردة قصة مازن الشاب المحترم المؤدب اللي المنطقة كلها بتحبه، المتعلم والمكافح اللي بيشتغل بجانب دراسته، اللي تم إنهاء حياته على يد بلطجي في مدينة الإسكندرية. طبعا الدرس اللي بنستفيده هنا ان يكون في حد لموضوع البلطجة في الشوارع، وان احنا نتفادى التعامل مع الناس دي. عموما هنعرف القصة من أسرة الشاب مازن الله يرحمه، تفاصيل كاملة، وهنرجع مع بعض تاني. ربنا يتقبل. الحمد لله رب العالمين، ونحسبه شهيد في الجنة إن شاء الله عند الله سبحانه وتعالى. اسم حضرتك بس في البداية. أنا اسمي صبحي عبد النبي إبراهيم، مدرس لغة عربية في اسكندرية هنا. في البداية بس عايزك حضرتك تعرفني بمازن وبعدين تقول لي ايه التفاصيل. مازن ابني صالح، كل الناس تشهد له. النهارده جنازته كانت بالآلاف. معروف إن هو ولد صالح، بار بأبوه بار بأمه، وعلاقته بأمه علاقة قوية جدا، بيحبها جدا، ما بيتحملش عليها أي حاجة. محب لعيلته وعيلة والده وعيلة والدته، محب لأصحابه كلهم وكل الناس بتحبه. هو طالب مكافح من صغره، مع إنه هو مش محتاج إنه يشتغل، لكنه طالب جامعي بيحب ينزل يشتغل، ونازل في محل مع أحد أصحابه شغال معاه وبيشتغل. وبيشتغل وهو مع نفسه في الكليه، بيروح كليته ومن كليته على شغله وعلى بيته بس. ويشهد ربنا ان هو بار بيا وبامه واخواته ومحب للناس كلها. وعمره حبيبي ما عمل اي شر مع حد، وعمره ما اذى حد، كل الناس بتحبه، كل الناس تشهد له ان هو ولد ده مثل الخلق. بس راح على غدر على يد بلطجي، حاول اخوه بشق الانفس انه ينقذه. اخوه كان بيضحي بنفسه وبدراعه علشان ينقذه، بس ايد الغدر سبقت وحكمه ربنا سبحانه وتعالى. وانا عندي ثقه كامله في قضاء مصر ان هيجيب لي حقي ان شاء الله. انا ثقتي في قضاء مصر ملهاش اخر، ان ابني يجاب حقه، لان ابني كل ده بسبب قيس قمامه. ده حتى ابني ما قالش للراجل حاجه، ابني نظف زي ايه واحد نظيف بينظف قدام محله وحط قيس القمامه. حضرتك عرفنا الموضوع يعني بدأ ازاي هو بيشتغل بدأ ايه او ابني طالب في كلية، لكن هو بينزل بعد الظهر يشتغل في محل جزارة ومشويات، وبيعمل عيش باللحمة وحواوشي وحاجات من دي. فابني هو شغال نظف كده هو وصديقه، نظفوا المحل وحطوا كيس الكمامة على جنب، ما فيش مشكلة. فالراجل ده راح مكلمه بطريقة غير لائقة وتعدى عليه كده، وشيل يا كذا. فابني قال له حاضر، اخلص اللي في ايدي وهشيل اللي انت عايزه. طبعا التاني لا، ازاي يقول يصدر امر والولا ما ينفذوش، وبقول له حاضر، مالوش لا. ده هاج بقى وعايز يضربه ويعوره ويعمله، لولا الناس حجزت بينهم. لانه لما الشخص دوت يعني يعتبر ايه في المنطقة ده عنده محل مقابل في الوش كده بيبيع منظفات كده، وبعدين مش محل ملكه، ده مأجره كده. هو معروف بسوء السلوك في المنطقه كلها وله ثوابت. يعني مش راجل مشهور بان هو تاجر وله اسم لا، ده مشهور بسوء الخلق. النقيض ابني خالص، وده عنده معدي ال 40 سنه، 40 سنه او اكتر، وربنا اداله بسطه في الجسم. لكن ابني صغير السن 20 سنه، الزهره جميله، شاب جميل، وبعدين هو ما قالوش حاجه. انما ده تعدى عليه الناس، حشيته كان عايز يضرب الولد، وجم الناس صالحوهم وابني تراضى وخلاص، وقال انتهى الامر وخلص. وحبيبي عنده تاني يوم كان عنده امتحان في كليه التربيه الرياضيه سمر كورس، فلازم يروح لحلاق علشان دقنه كده. الكليه التربيه الرياضيه كليه منضبطه، فشعره ودقنه. وبعد ما ابني بقى خلص وخلاص اتراضوا، وراح قعد مع اصحابه، وبعدين راح عند الحلاق. الجباني الخسيس ابني قاعد عند الحلاق وحاطط فوطه. انا عايز اقول لحضرتك ان ابني وانا بغسله النهارده نص ده شعره حالق يا عيني قاعد. الخسيس دخل اقتحم المحل عليه وراح ضرب ابني من ورا من الخلف ضربه جامده، فتحت دماغه. الولد اتخض من الدم، لسه بيلتفت له، راح ضربه في بطنه ضربه كبيره وعايز يضربه تاني. جه اخوه بسرعه يحاول يفديه بروحه، بيضرب الولد تاني، اخوه حط دراعه قطع له اوردة دراعه كلها. جبان، وكان عايز يجي اكتر من كده يمثل بجثته لولا إن الناس نقصته من ايدهم. انا بوجه كلمتي للقضاء المصري، انا ابني ما اتغدر، مين يجيب لي حقه يا القضاء؟ انا القصاص ربنا كتبه، بس كتبه لولي الامر، هم ولاة الامر. محدش يرضي زهرة شباب كده، زهرة شباب ام جوه مريضه جبنا لها الدكتور مرتين مش قادره تنطق ولا تتكلم. كل ده الولد ما قبلش شتيمه على امه، ابن حر، ولد حر، ما قبلش شتيمه على امه. يجرى له كده ليه؟ ليه انا ما افرحش بحلم حياتي اول ما شافته عيني علشان بلطجي
وبعدين يجري لما عرف بالموت يحاول يسلم نفسه ويحاول يعملها اي حاجه. لا ده غدر بابني وبعت واحد يراقب حركات ابني هربان. ان شاء الله الشرطه المصريه هم وعدوني ان هم هيجيبوه هربان اللي دل على ابني وارشد على ابني. ان شاء الله الشرطه هتجيبه. احنا عندنا ثقه كامله في بلدنا وفي شرطه بلدنا وفي القضاء المصري ان هم هيجيبوا حق ابني. انا حق ابني ما يضيعش. انا عايز حق ابني. انا بطلب حق ابني مش كتير. حق ابني والله ولد جميل ولد رائع كل الناس بتحبه. النهارده جنازه الوف انا ابوه ما كنتش عارف ادخل جنازه ابني والحمد لله ربنا وانا جاي النهارده اصلي على ابني ربنا بعت لي هديه. اب عنده ولد وبنت توائم توفاهم الله دخلوا معاه قبر وبيقول لي قلت له بيقول لي صلي عليهم ودخلوا معاهم القبر. حتى ابني من رحمه ربنا بيا انه دخل معاه ولد وبنت توائم اللي هم بيتولدوا توفاهم الله علشان يحمي ابني من ضمة القبر. حسن الخاتمة واحد كده حسن خاتمة يقوم موت على ايد بلطجي وبلطجي عايز يصور للناس انها مشاجرة بينه وبين ابني ما يعرفوه مش بيشوفوا بس مش صديق ابني ولا في عداوات. ابني ملوش عداوة مع حد. ده شاب خلص شغله يقعد مع اصحابه ما فيش عداوات مع حد ولا اي حاجة مع حد. كل الناس بتحبه وإنا لله وإنا إليه راجعون. مشاهدينا يعني هنكون موجودين مع اخو مازن يعني ربنا يرحمه ويتغمده برحمته. يعني طبعا اخوه يعني اللي كان حاضر الواقعه. قاعد بره انا كنتش موجود في الاولى دي. لقيت نفسي نازل. انا متعود انا كل مره يعني فين وفين كده لو انا اتاخرت تحت كنت خارج مع اصحابي قلت اعدي عليه وهنروح. في ما رضوش يقولوا لي يعني هقول اللي كان شغال معاه حتى ما قاليش ان هو اتخانق. المفروض ان خلصت. لما رحت له عرفت انه اتخانق من عيل صغير. قال لي قلت له في؟ قال لي مفيش حاجه والموضوع اتحل ومشاده بالكلام وخلصت وتعالى معايا هنروح هيحلق عشان عنده امتحان بكره في الكليه. حتى سالهم كلهم قالوا لي خلاص سيبه وروح انت. كنت راح اقعد مع ناس صحابي قلت لهم لا انا حاسس ان في حاجه هتحصل. انا قاعد مع اخويا لحد ما نروح. قاعد حاطط دماغي كده وباصص في الارض. كان فارس صاحبي قاعد معايا وفي 2 معايا. فانا باصص في الارض وعايز انام. اروح اقدم ورقه الكليه بتاعتي. فهو داخل بالسكينه كنت مش شايف. انا قاعد نفسي لابس الكاب وقاعد عامل كده عشان كنت برضه ناوي احلق برضه وقاعد عامل كده. لقيت صاحبي بيقول لي الحق اللي بيتخانق مع اخوك اهو. قمت جاري اللي هو كأن اخويا قاتل له قتيل بيزعل هو فاهم بصوت كده وبعز ما عنده في دماغ اخويا. بصت اخويا هو مفجوع نفسها قتلاني. رحت نطت انا على رقبته قاعد اضرب في دماغه اضرب في وشه احاول احط ايدي في عينه وما يشوفش اي حاجه. بيضرب تاني. انا ذات نفسي ما اعرفش انا اتعورت ازاي. يعني انا قاعد بحط ايدي لقيت ايدي مره واحده راحت جنبي كده. اتسمرت لما لقيت اخويا اتغز ونزل بالباب بالازاز كده. اطلع بره قعدت اصوت اجيب اي حاجه اضربه واعمل اي حاجه مفيش. وفضلت واقف بص يعني وقفت دقيقه كده ببصص لاخويا. الصدمه وحشه بس. بعد كده رحنا على المستشفى انا وهو. يعني احنا موجودين مع صديقه اللي كان موجود معاه في المحل اثناء الواقعه. يعني هيعرفنا بنفسه ويحكي لنا التفاصيل. حضرتك عرفني بنفسك بس انا اسمي حسين صاحب مازن. يعني مازن كان اكتر من اخويا يعتبر رحمه الله عليه. مازن كنا شغالين عادي وكده في المحل. فقال لي ايه تعالى حسين ايه ننضفه. قلت له ماشي. فكنا ننضفه فنضف. هو كان بيكنس الزباله كده يعني الكاس اللي قدام المحل شارع على جنب. فاللي هو القاتل ده كان قاعد كده ايه بعيد شويه عن الدكان. فقال له باسلوب مش كويس قال له ايه لم الزباله دي. فمازن طبعا كان من اللي هو يعني شاب يعني زي شاب دمه حر فاهم ازاي. مرضاش الايه اللي هو يتكلم باسلوب وحش كده. قال له طب انا ايه في ايدي اكل اخلص بشويه ايه والمه. قام جاي شتم بامه وقال له لامهم مش ابني مش عارفه ايه. قام جاي قال له ايه لا انا امي ايه ما بقاش يشتمني يعني على امه كده. فالمهم ايه جينا قلت له خلاص انا هلم الزباله وكده واللي احنا ايه عايزين نلم الموضوع يعني. فقام جاي هو دخل عايز يعمل مشكله معاه. دخل جاب حديده الاول مفيش حد بيسلف طبعا. جاب بعدها آلة حاده عايز يعوره.
فضلت انا اسلكه، قلت له موتني انا بس مش هتلمسه. فضلت انا اسلكه لوحدي شارع كامل محدش جه جنبه، قال لهم اللي هيجي جنبي عوره ولا حد مسكه. ومازن يعني هو كان بتاع مشاكل، كان شاب يعني كان شاب من الشباب اللي يعني ايه هو كان صاحبي وكان يعني كان صديق عمري. انا مش عايز زي مازن تاني اصلا، ربنا يرحمه. فجي انا فضلت اسلكه كده، فالموضوع في حد كبير دخل المنطقه واللي هم يتراضوا على بعض وخلاص ومفيش حاجه والموضوع خلص. فانا قلت له مازن ايه خلاص انت ايه؟ قال لي انا هروح عشان عندي امتحان بكره وعنده فرح بالليل هو يعني. قال لي انا اروح احلق. قلت له خلاص ماشي، اديته فلوس وراح يحلق وخد اخوه معاه اتنين صحابه ومشوا. بعدها بشويه جالي خبر اللي هو يعني زي ما كده ايه الجار اللي هو بتاع القاتل ده اللي هو شغال معاه كده، يعني هم عواطلجيه اصلا مالهمش في اي حاجه، هم عواطلجيه، هم عندهم محل بيعوهم ولا ليهم اي 30 لازمه. فاللي هو الجار ده جه عرف مكان مازن فين عند الحلاق، فرن عليه على اللي هو القاتل ده وقال له ايه، قال له على مكانه. فانا لقيته ماشي، ما اعرفش هو راح فين. ان هو كان في تتبع في كان في الموضوع. تتبع ايوه. هو يعني الشخص اللي هو القاتل دوت بعت حد من تبعه اللي هو كان شغال معاه، اللي شغال معاه ده، بعته شاف هو فين ورن عليه في منطقه العبور هنا تحت. ده كان بعد ما انتوا نهيتوا المشكله؟ بعد ما احنا المشكله خلاص. بعدها حوالي مثلا بساعتين. فمره واحده لقيت اللي هو كان اسمه كربوت اللي هو بعته ده، لقيته جه قال ايه ضرب الولد لحد ما وقع. انا سمعت كلام من هنا، طلعت اجري شبه المجنون، ضرب الولد ازاي وقعه ازاي. رحت لما طالع عبور دي لقيت الناس كلها الدنيا ضلمه، ولقيت دم مازن مغرق الدنيا، ولقيت المحل اللي هو بتاع الحلاق يعني كان بيحلق فيه مكسر كله متكسر، والدم مغرق كل حته لحد المستشفى الاهلي جنب الايه جنب الحلاق. فروحت اشوف مازن لقيت مازن مصارينه طالعه لبره ومضروب في دماغه، مازن محطوط كده على نقاله، ومروان قاعد على جنب قدام المستشفى على جنب دراعه مقطوع عمال ينزف. مازن بقى كله طالع عليه الحقني الحق. فالمهم ايه خدته ركبناه، قالوا لنا في المستشفى الاهلي، قالوا لنا مفيش دكاتره جراحه مستشفى الاهلي. فاخدنا ركبنا تاكس، بعدها راح المستشفى وكده. دخل المفروض عمليات، هو دخل العمليات سلم عليهم كلهم. كنت انا رحت مع مع الحكومه القسم عشان خاطر اشهد. فوانا في القسم لقيت خبر وفاه مازن قبل مازن مات، ربنا يرحمه. بس في بقى الحلاق اللي هو كان بيحلق له. ماشي طبعا ربنا يتغمده برحمته يا رب، ويعني وينزل على قلبه السكينه. يعني احنا الان متواجدين مع الشخص اللي كان بيحلق لمازن، يعني اللي كان موجود في المحل برضه هيعرفنا نفسه، ويعني هيقول لنا اللي حصل ايه بالموضوع. يعني بقول الله. تعرف نفسك؟ اسمي عمر علي نعيم، الحلاق اللي كان بيحلق لي مازن. تمام. عمر، عايزك تقول لي يعني انت طبعا لما مازن جالك اول ما جالك كان متضايق، كان في حاجه، يعني الموضوع بدأ ازاي معاك؟ لا هو دخل عادي. هو كان مكلمني قبليها يعني عايز يحلق وكده. قلت له ماشي تعالى مازن، وجالي. بس كان معايا زبون خلصته، قلت له يلا مازن نحلقه. كان مروان معاه واصحابه كانوا معاه، بس فاصحابه طلعوا بره ومازن قعد يحلق. حكى لك اي حاجه عن الواقعه او قال لك اي هو قال لي لك اللي هو كان بيتخانق تحت. قلت له بتتخانق مع مين؟ قال لي كنت بتخانق مع الشخص اللي هو كان بيعمل وواحد تاني بسبب كيس زباله بيتهيألي او حاجه شبه كده. هو ملحقش يكمل معايا الكلام يعني، هو يا دوبك قعد بيحكي لي الحوار. قام جاي لك شخص كده داخل اقرع خالص وجرم داخل فتح الباب، وقام جاي زقني، قام جاي داخل ضرب مازن بالسكينه في دماغه وعمال يشتم بقى ويزعق. بس قام جاي مازن بيقوم مشان يهدي نفسه يخش على نفسه، اتزنق في المرايه بقى عمال يضرب مازن بالسكينه، ومازن يعني عمال يشد بايده كده الضرب. فمازن بيقوم من هنا، بيقوم من على الكرسي، كان قاعد في الكرسي في النص، الدكان فيه 3 كراسي، بيقوم من على الكرسي في النص الناحيه الثانيه. قام جاي موقع الكرسي عشان يبقى في فاصل ما بينه وبينه، يلحق نفسه ولا حاجه، بس هو خد الضربه اللي في دماغه كان دروخ يعني. بس قام جاي مروان اخو مازن دخل اتعلق في الراجل ده وهيضربه باليدات وبتاع. قام جاي معور مروان في ايده من هنا. بس قام جاي مازن دخل على الاوضه اللي جوه، كان ياسين كان معايا اللي هو الصنايعي اللي جنبي في الكرسي ومعاه زبون كمان. دخلوا مازن الاوضه اللي جوه وقفلوا الباب. قام جاي الراجل ضرب الباب من الرجل من تحت، الباب المفصل بتاعه اتخلع فالباب ما اتفتحش. قام جاي ضرب الازاز اللي في الباب كسره، وقع على ايد العيال اللي كانت سانده الباب وعورهم في ايديهم، فالباب اتفتح. مازن طلع يعني قام جاي ضربه بالسكينه في بطنه. هو كان في اصرار، يعني هو كان مصمم ان هو يكمل الضرب. يعني هو المفروض ضربه خلاص، مازن دخل جوه كان المفروض خلاص يعني. لا اما مازن طلع قام جاي ضربه بالسكينه في بطنه وبس، وطلع على بره بقى يشوح يعمل للناس كده بالسكينه، واللي يقرب فاهم كان عايز يضربه، وعم كان عمال يقول هو فين التاني.
على مروان، ومروان كان ساعتها راح يخيط عشان ايده بس. وبعد كده الناس جم دخلوا طلعوا مازن ساندينه، ومازن طبعا ربنا يرحمه بس. وده اللي يعني اللي شفته. بعد كده رحنا بيه على المستشفى. كان هم امين. طبعا مشاهدينا يعني كانت دي تفاصيل القصة. يعني كانت هذه قصة مازن، هو الجاني يعني سلم نفسه، ويعني الشخص التاني اللي كان متواجد معاه ما زال يعني لم يتم القبض عليه. وطبعا أكيد الجهات يعني بتبذل قصارى جهدها في هذا الأمر. طبعا سمعنا التفاصيل من أهل مازن الله يرحمه. وبنقول يا جماعة الاحتكاك بالإشكال دي على قد ما تقدر نحاول نتفاداهم، لأن الأخلاق سائد جدا في الشوارع، والمفروض على الجهات المعنية تتعامل مع الناس السوابق، ويعني يبقى في رقابة على الأشخاص دي. وبالنسبة للناس العادية يا ريت نخف من التعامل معهم على قدر الإمكان، ولو حصل أي مشكلة ما نتمداش معاهم، لأن طبعا المخدرات مالية الدنيا كلها. وفي الآخر أتمنى لكم السلامة من كل سوء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.